اغتيال سوداني وهستيريا عسكرية. اليمن إلى مرحلة ساعة الصفر. رفض ومساءلات وانتفاضات في الجزائر. أخطر ما يتوقعه ميشيل حايك للدول العربية. أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض وحلقة جديدة من حلقات التوقعات لنوستراداموس العرب ميشيل حايك وأخطر توقعاته للدول العربية. لو انت جديد معانا ياريت تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان توصلك كل الفيديوهات أول بأول، وياريت تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابعي توقعات في العالم. هنبدأ معاكم بأول توقعات ميشيل حايك للسودان. بيتوقع ميشيل حايك ان ما راح يبقى القصر الجمهوري السوداني وحرمه خارج المعركة، وداخله راح يشهد حدث مثير. صمود البرهان والمجلس الانتقالي واللي معاه صمود مؤقت. حمدوك رئيس الوزراء محور الأحداث بيتقبل التوقعات والواقع. اغتيال سوداني بيشكل مفعول رجعي لبعض نواحي الثورة. هستيريا عسكرية وبلا ضوابط في أحد شوارع السودان. انتكاسة من العيار الثقيل في أحد أيام الإعلام السوداني. هروح بعد كده لأهم توقعات ميشيل حايك للجزائر. بيتوقع أن مع كل محاولاته لتسوية العلاقة بين البلدين هنشوف آثار جزائرية على شخصية الرئيس ماكرون. الشارع الجزائري مساحة للرفض والمساءلات والانتفاضات، وبتهب رياح التغيير في صفوف العسكر الجزائري وشخصية عسكرية بتلقط الإشارة. موجة قلق حول الرئيس الجزائري. صدمة في البرلمان الجزائري وشخصية مرموقة تدخل السجن. هروح بعد كده لأهم توقعاته بالنسبة للمغرب. بيتوقع خطوات تغييرية مكثفة وجريئة بيقوم بها الملك محمد السادس، ولا يعمل للخطر حساب لأن هدفه أكبر من الخطر. السوق العقارية والحركة العمرانية إلى ازدهار، وبتضع الاستخبارات يدها على مخطط خطير بيهدف لتدمير تركيبة الحكم المغربي. إنتاج سينمائي مغربي بيرسم رسم التكريم فوق السجاد الأحمر. الجمال المغربي بيتكلل بالغار. ورغم العاصفة بين المغرب والجزائر هنشوف بداية نسج خيوط بيضاء بين البلدين، إن شاء الله ده يتحقق قريب. موجة حزن على شاطئ مغربي. إصابة بجسم القضاء المغربي. أما أهم توقعات ميشيل حايك بالنسبة لتونس، فبيتوقع أن العين الحاسدة بتصيب رئيسة الوزراء التونسية وبعض وزيراتها. ضبط كميات ضخمة من المتفجرات والأسلحة المعدة لتنفيذ مخطط تخريبي في منتهى الخطورة. الرئيس التونسي بين قراراته في قرار بيخصه شخصيا بيسقط على رأس الجميع مثل العاصفة. بيتأرجح الرئيس التونسي بين عارضين، عارض صحي وعارض أمني. وزيرة العدل التونسية بتواجه بشراسة ولا تخاف من أي خطر، وبتقلب الطاولة وملفتها على رؤوس الجميع. بتتصدر شخصية عسكرية تونسية قيادة المشهد التونسي. الغنوشي فجأة بيفاجئ الجميع ولا يستثني أحد، وفي المقابل مفاجآت ضخمة بانتظاره. ثورة وثوار بيولعوا أحد شوارع تونس. إعلان تونس بلد للحرية والفن والجمال. هروح بعد كده لأهم توقعاته لليبيا. بيتوقع حدث بيحبس الأنفاس على أحد مطارات ليبيا. عملية بتتراوح بين الخطف والتغييب من الدرجة الأولى، والمخطوف شخصية محورية بالمسار الليبي. من جديد بيلاحق الخطر أحد أفراد عائلة معمر القذافي. ومن قلب مشاهد النار والدمار راح تمتلئ الصحراء الليبية بالسياح الأجانب. القضاء الليبي بيطلب النجدة. من بين الألغام بيعبر المشير حفتر مرحلة المساومة على ملف الرئاسة. عملية خاطفة لإزالة أحد المرشحين من سباق الرئاسة. بيخوض سيف الإسلام معركته الرئيسية بظهر مكشوف، برغم حظوظه الكبيرة والعالية بيبقى معدل الغدر كمان عالي. أما أهم توقعات ميشيل حايك بالنسبة للبحرين، فبيتوقع قلق من جيران البحرين على ملك البحرين إثر بعض الخطوات.
عملية خطيرة ذات صلة بسجن بحريني بتتشظى فيها رجال أمن ومساجين. بسرعة قياسية بتتكون خلايا إرهابية وبتوصل لأهدافها للأسف. بيزدحم بحر البحرين بقطع عسكرية وبيرافقها حالة من التأهب، عفو ملكي عن بعض الموقوفين ووجوه نسائية بحرينية من الصف الأول، تعديات على وجوه ذات صلة بالدبلوماسية البحرينية وخرق لوسيلة إعلامية. أما أهم توقعات ميشيل حايك بالنسبة للكويت، فبيتوقع أن من جديد ظهور اسم الخرافي على الساحة الكويتية، وقضية قانونية ذات صلة بشخصية كويتية خارج الكويت بتتحاط أمام قرارين خطيرين. بيقوم رئيس مجلس الأمة الكويتي مرزوق الغانم بعمل استثنائي لإظهار حقائق خلال كشف المستور. صنع المخططات من صنع إحدى الدول هدفها إثارة الفتنة في الكويت. الماء يحاصر الكويت. طائرة لها علاقة بالكويت بتثير الجدل، وما هي قصة هذه الطائرة؟ أمير الكويت بيقاوم بصلابة. سيفوز ولي العهد الكويتي في أكثر من امتحان وبعكس النتائج. تبادر الكويت لأيام بخطوات هادفة لإزالة حواجز الغربة والتباعد بين سوريا وبعض البلدان العربية. استبعاد مؤقت لرؤوس كبيرة من المنتدى السياسي. بعد كده هنروح لأهم توقعات ميشيل حايك بالنسبة للمملكة العربية السعودية. بيتوقع أن الفظاعة بالموضوعية والأسلوب اللي راح ينكشف فيه التفاصيل المروعة لمخطط محاولة الانتقام من الأمير محمد بن سلمان. بيحمل بن فرحان وزير الخارجية بحقيبته الدبلوماسية النجاح حد الخطر، ويتحول أحد الأعياد المرتبطة بالمملكة وبمحمد بن سلمان لحدث استثنائي. الرقصة الفولكلورية التراثية السعودية العارضة راح تكون قصص ومسلسل أحداث ومفاجآت، ما بيشبه قمة وأقطاب بالحرم المكي. تصفية حسابات داخل الحرم المكي. هاجس الانتقال غير السلس لمقاليد الحكم راح يخلي الأمير محمد بن سلمان في سباق مع الوقت في اتجاه العرش. بيسخن وبيولع أحد الملفات ليتخطى حدود الحرب الباردة بين بايدن وسلمان. كل شيء هيبقى متغير في ذلك النهار في العاصمة بالرياض، لأن الحدث على مقياس العاصمة أكبر. خبر عبور صحن طائر في سماء السعودية بيبلبل المملكة والمنطقة، ورمز ديني سعودي بيعبي المشهد. الإعلام السعودي بيواجه وبيبارز وبيحاور كل المحاولات. بيفاجئ الملك سلمان المملكة والعالم، وانتظروا طالع عندي عبارة السنة دي سنة محمد بن سلمان. في ليلة فيها ضوء قمر بتنتقل العلاقات السعودية الإيرانية من ضفة لضفة. شخصية سعودية ما راح تكون في أمان خارج حدود المملكة. العلامة الفارقة في السعودية كمان هتكون الأمير خالد بن سلمان. حبس أنفاس بورصة أسهم والأسواق المالية اللي راح تخرج عن السيطرة لبعض الوقت. محاولات تخريج شخصية إلى خارج الأراضي بأسلوب بيشبه المغامرات السينمائية. بسحرها مش بسحر ساحر، عارضة أزياء سعودية بتسحر الجمهور. مفاعيل رجعية لقضية الخاشقجي بتضيع هدفها وبترد على بعض محركي القضية، وبأيدي محمد بن سلمان مجموعة أدلة بتغير مجرى قضية خاشقجي. دي كانت مجموعة مهمة جدا وخطيرة من أهم توقعات ميشيل حايك النهاردة لعدد من الدول العربية. بشكركم جدا على حسن متابعتكم. ما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك في القناة، وهنستنى طبعا تعليقاتكم وآرائكم، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.